تخيل شاب في عز مجده ومستقبله باين قدامه، شغل حلو ونجاح مستنيه. كل ده كان بين ايديه، حبيبة مستنياه وحياة سعيدة بتبدأ. كل ده كان على بعد خطوة بس من بداية جديدة ومثالية. وفجأة في ليلة واحدة كل ده يختفي. سجن مظلم، وحدة قاسية، وهو بلا ذنب حقيقي ارتكبه. دي مش حكاية انتقام عادي، دي واحدة من أقوى قصص الانتقام اللي اتكتبت في التاريخ كله. دي قصة كونت مونت كريستو، اللي رجع باسم وشخصية تانية بعد اختفاء سنين طويلة. نبدأ مع إدموند دانتيس، البحار الشاطر اللي الكل كان بيحبه وبيثق في أمانته وأخلاصه. القبطان رقاه بسبب شطارته، وحبيبته مرسيدس كانت بتجهز ليوم جوازهم السعيد. الدنيا كانت ماشية تمام وزيادة عن اللزوم، والسعادة الكاملة دي كانت الخطر الحقيقي. وفي اللحظة اللي ابتسم فيها أكتر من اللازم، الطعنة جت من أقرب الناس ليه، وبسبب الحسد. ناس حواليه حسدته وخافت منه، ما حبتش تشوفه بينجح ويوصل لأهدافه الكبيرة. كتبوا بلاغ ملفق عشان يدمروا مستقبله. كلمتين بساط، بس قلبوا حياته كلها. تخيل ليلة فرحك تتحول لكابوس. اتقبض عليه وسط الصدمة والرعب والذهول، من غير محكمة ولا تحقيق، من غير شرح ايه تهمته، ومن غير فرصة حتى انه يودع حبيبته. اقتادوه الى السجن الرهيب اللي محدش يتخيل قسوته، قلعة شاتو داف. مكان الداخل فيه مفقود تماما، ومحدش بيرجع منه تاني ابدا للحياة العادية. سنين بتعدي عليه ببطء شديد، وكل يوم زي اللي قبله في الظلام المخيف. إدموند ابتدى يضعف وييأس، وفكر ينهي حياته عشان يرتاح من العذاب ده كله. اليأس كان هيسيطر عليه تماما لولا حاجة واحدة حصلت غيرت مصيره بالكامل. سمع فجأة صوت خفيف في الحيطة اللي بينه وبين زنزانة تانية بعيدة. الصوت ده كان دليل إن في أمل لسه موجود، وإنه مش وحيد في هذا الجحيم. الصوت ده كان للراجل العجوز الحكيم الأب فاريا، سجين محبوس ظلم زيه. الأب فاريا كان عقل موسوعة ماشي على الأرض، عارف تاريخ ولغات وعلوم الدنيا. كان بيحاول يهرب بقاله سنين، بس المحاولة كانت بتفشل كل مرة، وبيريدوا السجن لزنزانته. علم إدموند كل حاجة يعرفها، وحوله من بحار بسيط لراجل مثقف وذكي. السنين اللي قضاها معاه في السجن كانت جامعة بالنسبة لإدموند، وغيرته للأبد. الأب فاريا ما اكتفاش بالتعليم، ده كمان زرع جواه خطة للانتقام الذكي. وفي يوم الأب فاريا قرر يكشف سر كبير، سر غير تاريخ عائلة كاملة. قال له إن في كنز ضخم مستخبي في جزيرة بعيدة ومهجورة اسمها مونت كريستو. هذا الكنز كان مخصص لإدموند، ودي كانت بداية التحول الحقيقي في القصة. للأسف الأب فاريا مات قبل ما يقدر يهرب، وده كان حزن كبير لإدموند. بس الموت ده كان فرصته الوحيدة للحرية، خطة مجنونة لازم ينفذها بسرعة. إدموند داس على خوفه واتدفن مكان الأب فاريا في كيس الجثث المصنوع من القماش. الخطة كانت خطيرة جدا، فكرة الهروب من الموت نفسه عشان يعيش. اترمى في البحر وسط العاصفة، والمفروض إنه يغرق ويموت مع الجثث التانية. بس إدموند ما بطش، طلع من المية بصعوبة بالغة مولود من جديد، لكن بشخصية مختلفة تماما. قدر يوصل للجزيرة اللي قال عليها الأب فاريا، ولقى الكنز اللي كفيل يغير العالم. الفلوس كانت كتيرة جدا، بس الأهم هو العقل الجديد والشخصية القوية اللي بناها. من البحار البسيط إدموند دانتيس بقى الكونت الغامض مونت كريستو، رجل المجتمع الجديد. بقى عنده المال والنفوذ والذكاء الحاد، والأهم الصبر على تنفيذ خطته العبقرية. قرر يرجع للمجتمع اللي خانه، بس محدش عارفه. كان بيراقب بهدوء وحذر شديد، ابتسامة هادية وكلام موزون وحركات محسوبة بدقة عشان يصطاد كل خائن في شبكته. ما كانش مستعجل أو غاضب، كان بيشتغل على تدميرهم ببطء لكن بفعالية. كل واحد خانه ابتدى يقع في الفخ اللي نصب له الكونت بذكاء شديد. الخطوة الأولى كانت مع دانجلرز، اللي أصبح مصرفي كبير وتاجر جشع. الكونت ورط دانجلرز في استثمارات خاسرة ومعاملات مشبوهة دمرت ثروته. ثم جاء دور فيرمان مونديجو اللي سرق حبيبة إدموند ومكانته نجاحه. الكونت فضح تاريخه المظلم وحيانته العسكرية أمام كل الناس في المجتمع. فيرمان اللي كان بيتباهى بشرفه اكتشف الجميع إنه مجرد خائن ومرتزق. أما المدعي العام فيلفور اللي حبس إدموند خوفا من فضيحة والده، الكونت استغل أسرار عائلته فكشف جرائم وخطايا كانت مدفونة تحت السنين. الحساب كان قاسيا على كل واحد منهم، كل واحد خسر أغلى ما يملك في الحياة. مرسيدس اللي اتجوزت فيرمان عرفت الحقيقة متأخرة جدا، وشعرت بندم مرير. الكونت مونت كريستو لم يكن يسعى للموت، بل لتدمير سمعة ومال ونفوذ أعدائه، لأنه أدرك أن الانتقام الحقيقي هو تدمير كل حاجة عزيزة على قلب الخائن. لكن هل الانتقام جاب له السعادة اللي كان بيتمناها في البداية؟ هنا القصة بتطرح سؤال عميق، هل الكونت قدر يرجع إدموند البريء اللي ضاع في السجن؟ في النهاية ترك الكونت مونت كريستو الماضي وراءه ليبحث عن معنى جديد للحياة. اختار الرحمة بدل القسوة في بعض المواقف، وده بيأكد أن العدل أهم من الغضب. دي كانت قصة كونت مونت كريستو، حكاية واحد اتكسر واختفى ورجع أقوى. علمته السنين إن الصبر والمكر أسلحة أقوى من أي قوة ممكن تتخيلها. قصة بتتحكي من زمان ولسه بتشد، وبتقدم درس في العدالة المتأخرة. انتقام ذكي من غير صراخ أو دم، مجرد ترتيب محكم بيوصل للحساب الأخير. الخائنين ما عرفوش إنهم بيحفروا قبورهم بإيديهم يوم ما كتبوا البلاغ الكاذب. الكونت مونت كريستو أثبت إن الزمن قادر على تغيير أي إنسان
الإنسان إلى الأفضل أو الأسوأ. تخيل لو كنت مكانه، هل كنت هتختار الانتقام ولا الرشمة؟ السجن ما كسرش ابنه، بل حوله لأعظم شخصية انتقامية في الأدب. الكنز الحقيقي ما كانش الفلوس، بل هو التعليم والذكاء اللي اكتسبه من الأب فاريا. الكونت رجع عشان يقول لهم إن العدالة ممكن تتأخر، لكنها مش بتضيع أبدا. هذه القصة بتشدنا وبتخلينا نسأل دايما، مين هو الكونت مونت كريستو؟ هو الشخص اللي ما سمحش للظلم إنه يكسره وينهي حياته ببساطة، ورجع عشان يثبت للكل إن النور دايما بيطلع من قلب أعمق ظلام. التحول ده كان درامي، شخصية واحدة لكن بألف وجه مختلف. فرناندو دانجلرز ودعتهم للحياة الاجتماعية للأبد، وده كان جزاء خيانتهم. يا ترى هل الكونت ندم على أي خطوة من خطوات انتقامه؟ القصة بتورينا إن المال ممكن يشتري كل حاجة إلا راحة الضمير اللي ضاعت. هذه الحكاية السينمائية بتستاهل تتعاش وتتذاكر تفاصيلها المتقنة. دي كانت قصة واحد اتكسر واختفى ورجع بشخصية محدش كان مستنيها أبدا. قصة بتتحكي من زمان ولسه بتشد. اشترك وشير ولايك الفيديو، واكتب لي في الكومنتات إيه رأيك في القصة العظيمة دي.